يا ليتني، يا ليتني، يا ليتني عسيق وأنت الليل. أقول هو هو. ايش معنى العسيق؟ العسيق هذا اللي عيونه يضاووا، عشان أنت تكوني بالليل وأنا أضاوي لك بعيوني. يوه يوه، والله العظيم اني. يا ليتني خيطة بالإبرة حقك. خلاص الآن صرتي القط القط. شفتي الدعسوقة، في الدعسوقة وفي القطة وفي الآن صرتي تشبهي الممثلة الأجنبية القط القط. من هي هذه القطة؟ يا عمري فديت القط البري هذا. يا ربي. سلام يا أليكس، سلام يا رب كذا تفوز علينا كل مرة. كبسوا وشيروا وضيفوا الداعمين شباب، ضيفوا الداعمين يا ربعي يا ربعي، والبطاط والطماط والمليح عندنا والخيبة مش لنا، والمليح عندنا والخيبة مش لنا. يا أمل أسألك بالله، أسألك بالله، أسألك سؤال بصدق تجاوبي، لكن كبسوا منكم 900 بال live، والله تسعوا رؤوسكم عيب والله. أسألك سؤال تجاوبي بصراحة، ممكن؟ تتحملين الإجابة؟ لا ندخل بالأكشن، بالي طويل على فكرة، بس خلي احنا من دون أكشن أحسن. يا أمل الله يقرأ عمري يا شيخ، عيب عليك، استحي، عيب، ما ينفعش هذا البواس اللي احسسها بال live، عيب. الناس يتفرجوا يا امل، صلي على النبي. انا ما احسسش، انا ما احسسش، اقص فيك يا ما اقصد، احس انك انت شلك الكلام. لا تبوسي، لا تبوسي يما يا انا حنان، حنان يا امل، حنان انا ما لحستش يا حنان، ما لحستش، انا بستيك سلمت عليك. اسالك سؤال. انت ظالمه ظالمه ظالمة حنان، انت ظالمة، ظلمتيني، قهرتي قلبي، ظلم معك، ظلمتني بحبك وقلت لي شاعيش بقربك، واليوم تقشع علي. لا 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 يا شيخة، بديت أمكم. أسألتك بالله، باللي بجاه النبي لا تجيبي أم العيد، خلي احنا هذا مش عيد، مش عيد، ما أنا كنت أجيب لك شاعر شاعر. والله انك انت دخلتي نبشتي ام الثلاجات وخرجتي العصافير. اهدئي، طلع. خلاص والله ما عاجب لك شعر، والله ما عاجب لك شعر، ما تستاهلي، كل سنه وانت تكسري مقاديفي. اسالك سؤال، يعني السؤال هذا جاي في بالي كل مره اسالك بصراحه. اسالي سؤال وانا بسالك سؤال، okay؟ لكن بعيد عن الاكشن، احنا نتكلم في الاجواء الداخليه. لا على حسب سؤالك انا بسالك كمان. يلا يلا يا عمري. ايش شعورك، امانه عليك قبل ما تطلبيني الدعوه، ايش شعورك ان انت يعني لما تلعبي معي، لما هل ترتاحي لي نفسيا؟ هل تنبسطي لما تلعبي معي قسط؟ ايش تعني لك الجده حنان، وايش تحملي بقلبك عن الجده حنان طول الفتره اللي راحت واللي تيجي كمان؟ شوفي انا بقول لك كوني سيري، كوني جيئي، كوني ها، مش لا سرتي قاهي الله. هذا شعوري. جماعة الإجابة في نوع من اللغز، كوني سيري كوني جي. أيوة معناته العيد ولا قربنا من العيد؟ بعيد والله. لا لا لا، سيري يعني لا تكوني تغيبي علينا، كوني سيري كوني جيئي، مش لا سرتي قاهي الله. ما عندش فيك. يا عمري انت تفضلي، والله العظيم احرجتيني، والله ما اجلس فوق الكرسي، والله العظيم ماني العب معك، خلاص انا انزل اجلس في الارض، عيب والله العظيم عيب. لا لا خليك فوق الكرسي، اسالتك بالله لا تنزلي، خليك فوق فوق، لا تنزلي. احتراما احتراما يا امل، اني خلاص اني انزل. تحترميني؟ ايوه روحي في غرفة النوم. الله يقلع ام عيشتك يا شيخة، والله العظيم ما اتحرك خلاص. الله. أما طبيعتك يا شيء يا أمل، لو سمحتي يا أمل، خلي إحنا انا قلت لك ترقصي. لا حول ولا قوة إلا بالله. شباب بنات، ممنوع التصوير لو سمحتوا، خلوا لنا حالنا، خلوا احنا ننبسط. ترندات، شابعين ترندات هذه الأيام، ترندات من شان فلسطين، من شان غزة، خليكم متدينين هذه الأيام. طبعا الأخت أمل، تفضلي اسأليني. والله العظيم أني أنبسط كثير جدا لما أشوفك. اسألي، لو براسك سؤال اسألي، تفضل، الجو لك. يا أمل، مو تشوفي يا أمل؟ اشوف الخواتم المعلقين. لا لا، هذا اسمه، هذا السحاب، هذا حق السحاب هذا. جالس افكر لا دخلتي مكان ولا شيء، مثلا لا دخلتي الاسانسير وحوص كذا خيطه ولا شيء، اما انت يا أختي مانيش خايفة والله. ها لابسة عادي، لابسة، عندي 3 عبايات، ما تخافي. صار منه ما شاء الله تبارك الله، بسم الله. ها حلو ال look حقك وال style يعجبني. تغلطي يا أمل؟ لا هذا مو غلط والله، ان ال style حلو، ما عليك ما عليك. ال style يتكلم عن إحنا ال style، لا تكونوا على تفهموا فكرة غلط نحن والله. عندنا والله عندنا هنا في رومانيا لما يشوفوا حاجات تعجبهم يعملوا تف تف تف. مش سب هذا، ونطرق على الخشب كمان نعمل كذا علينا. حركات. ايوه. أيوة. إيش اللي عجبك يعني؟ عادات وتقاليد الناس الآخر. اربع ورد يا ربعي، اربع ورد. اليكس خرج، عجبك؟ شباب الأجنبي بنات، 4 ورد لو سمحتوا، رجاء التزموا بقوانين وقواعد هذا ال live. 4 ورد وتكبيس وتشيير، share وكبس و4 ورد لو سمحتوا. الأخت أمل، تفضلي، نترك لك مجال، عبري عن مشاعرك، عبري عن إحساسك، عبري عن ما مضى في خاطرك عني، عبري، الميكروفون لك. كان يا مكان في قديم الزمان، كان توجد الجدة حنان، وكان هناك جمال لا نراه، عندما رأيناها رأينا الجمال. و I love you، لك وللجمال، للصحراء وللماء المخزون والمحاشي والكلاوي وقراطيس القلب والمعدة والمعاوي. ايوه، والغساول والزبالات حق المطعم والصحون والسطول، ايوه، والطاوات. طيب أنا بسألك سؤال، من اخترع الكهرباء؟ يا الله يرحم امك، خلي احنا من الكهرباء. الكهرباء قد يشغلها اطفر يمني، اطفر واحد يمني ذا الحين قد يشغلها من مشمعات وقراطيس شوية معادن يشغل غلط. كهرباء. اديسيون. عين ولا الغلط، مو هذا الديسيون، اول مره اسمع الديسيون. اديسيون مخترع الكهرباء. طيب خلي احنا مجالنا، احنا مجالنا يحكي عن كبسوا يا ربعي 600 كبسة. لو سمحتي، القلادة هذه ذهب، ذهب أم ماذا؟ ذهب. والله. أنتم عمركم ما شفتوا حاجة ذهب، هلا سلس، ما لكم كلكم تسألوني، أنت سلطان، البنات كلهم. لا، هلا ايش مكتوب سلس. داخله؟ ايش مكتوب داخله؟ الله. اسمعي. الله يا عمري، الله يا عمري، الله يا عمري، الله الله الله. هذا آية الكرسي. أنا حبيت والله. تصميم صمميه. أي ما شاء الله، والله ما شاء الله جميل. ملا بس صدرك دخل الكاميرا، بس رجعي شوية، خلي لا لا، الناس لابسة طويل، لا تقلقيش، لابسة حلو. طويل. جميل جميل. المهم، أمل نورتي والله العظيم، أنت أجمل وأروع، وصرتي أحلى مع الوقت، كل ما جا من يوم أشوفك أحلى بالجمال والشخصية وقواعدك وطيبة قلبك، بتنسي سريع. صح أنت عصبية جدا، بس النوع اللي يجي عصبي جدا هذا لا تفتجع منه ولا تخاف منه ولا ممكن إنه يأذيك. النوع العصبي هذا، أجمل شيء فيه إنه صريح وواضح جدا جدا جدا، ما يعرف اللف والدوران، وممكن تستفزه بكلمة واحدة، ممكن تعرف ما بقلبه كامل. مش من النوع الخبيث اللي ممكن يضحك وينبسط وكذا، بس من وراك سيء أكثر مما تتخيل، أو يمثل الطيبة يمثل أشياء وهو غير موجودة فيه أساسا. شيء جميل بقى أمل سالم، ونوع من اسمه. ونوع من الجراءة، هذه شيء جميل أحبه فيها، نوع من الجراءة الصراحة. قوية ندق الباب شخصية. سمع الجواب. يا غريب خليك أديب، وجزاء السيئة سيئة مثلها، وجزاء الاحترام احترام. انتهى الموضوع. الله يا حنان، شكرا شكرا يا حنان على المديح الجميل هذا الذي لم أسمعه قط. شكرا يا حنان، لقد نمت لي خلايا من كلامك الجميل، نمت لي خلايا إيجابية. أشعر خلايا يا خل خلايا خل خل خل. فديت المخلخل والخل، فديت يا عمري انت. ايوه، الخلايا النخاعية أحسها تحسنت وصارت تنتعش، والهيموجلوبين الدم عندي الأحمر بدأ يصير أبيض ويتبيض ويبيض. أنت شمس حياتي، أنت نستمد منك ونحن كالقمر نستمد منك الضوء، أيتها الشمس البراقة الحراقة. لا لا. ايوه، زيدي الشطه، زيدي الشطه وعملي شويه كاتشب شويه ثوم. احنا نطلب سندويش. الله يرحم امك، احنا جالسين نتكلم مشاعر ونتكلم بخواطر وجبر الخواطر، وانت جالسه تندعي لي شطشاطه حراقه فحفاحه. سلامات يا امل، الله يرحم امك يا شيخ. لا لا، اقصد البراقه الذي نتدفأ فيك. انا ومتابعيني كلنا نراك كالشمس، عندما نغرق ونبرد نتدفى بضوءك الشائع. جميل جميل، وطريقة جميلة جدا. يا شعاع حياتي. جميلة والله، تعبيرك جميل جدا وأحرجتيني صراحة. وبخطوطك الذهبية، الخطوط الذهبية ننسج خطا من القلاقل الفوضوية. نخطط. لا نخطط، الله يرحم يا شيخ، أم العيد يا شيخ، أنت جننتي. لا نخطط من المخاطط. 4 جميعا والله منورين. طبعا 4 أمل من الشخصيات اللي بصراحة اللي أحبها حاليا في الأيام هذه، وعندها كاريزما خاصة فيها، وكمان متعلمة مثقفة. لا تحسبوني مش مثقفة، مثقفة جدا جدا فوق ما تتخيلوا. أمل صح ولا لا؟ لا هذه حقيقة أقسم بالله، ولكني أتغاضى. والله إني مثقفة، أنا عارفة أصلا، يعني مثقفة شيء جميل أفتخر فيش حاليا. وأشكر كل من يعني كان سبب بتحفيزك، وأنتي صرتي أفضل من الأول بكثير بصراحة. الآن أفضل من ما كنتي، يعني كل ما جاء من وقت كل ما تستادي جمال، تستادي هدوء، كاريزما خاصة، صرتي محبوبة أكثر. الكومنتات عندك دائما أشوفها كومنتات جميلة، مش نفس الأول بصراحة. يعني ربما أني عندي حساب لا أحد يعرفه، فأدخل عندك بعض الأحيان أشوف كومنتات جميلة جدا، يعني حلو. والنعم فيهم في أصلهم متابعيني يضحكوا أقسم بالله، لا يسبوا اللي أطلع معه أبدا، عكس اللي هناك ممكن أنهم يغلطوا. اللي عندي أقسم بالله محشومين وينحطوا فوق العين والرأس. أنا متابعيني عن نفسي أنا أفتخر فيهم، يمزحوا معايا يعني بشكل ثقيل بجد، بس نضحك ما نزعل من بعض. لا هم عارفين ان انا زعوليه ولا انا عارفه انهم زعوليين، عادي نمزح تمام. لكن لو طلعت مع الخاص ما يذكروا احد، ما يجلسوا باحد، عكس اللي بطلع معه بيجلسوا يفسفسوا. ما هم حناشات، ما هم سوس. انا متابعيني فيهم فخامه، فيهم رقي، فيهم ابتسامه، فيهم يعني يضحكوا مزاحين، الله يسعدهم تمام. لكن حكايه ايش الجمله اللي قبل الاخيره قلتيها؟ حلو ان انت بطلتي الزعاميط والكذا، بطلتي. اسمعيني، حكايه الزعانيط والبعاطيط والزماميط، شوفي بقول لك ايش حكايته. التنمر، قالوا في جمله يا حنان يا حبيبتي، بعيد عن المزاح، في جمله فيها يقولون التنمر يخلق ويصنع جيل متمرد. كلما أتنمرون علينا كلما تمردنا. أنا عن نفسي بيتنمروا علي بزيد، بيتنمروا على فيديو بعمل 10. احنا في القرن 21 جيل راسنا يابس، ما حد يسمع لحد. نحن ما عرفناش تحكمنا لا دولة ولا حكومة، كل واحد يحكم من نفسه. بالله عليكي واحد يتنمر عليكي بيخليك تتمردي، فهمتي؟ التنمر يا أصدقائي أكان على ابنك أو على أخوك أو على صديقك أو في ال social media، التنمر يخلق جيل متمرد خارج السيطرة. نحن في هذا القرن ما حدش يحكم أحد. الله يسعدكم. صح والله، صح والله. بس ممكن سؤال بسيط، ايش سبب جمالك انه كل يوم تحلوي بصراحة؟ يعني صرتي احلى من اول بكثير، ايش السبب؟ والله سبب جمالي اول حاجة راح نفسي قلبي الابيض. لا قلبي صافي، انسي من صدق. number 2 الكاميرا حق التيك توك قلدني الله انه هي ابو الكاميرات ولا الفلتر، حاجة صاعقة والله. تمام، يعني حركات ها ولا على ايش بيدعمونا. شوفي التيك توك هذا ذكي. التيك توك يعمل لنا فلاتر وبراتر وقراشر اكثر واحدة اكثر واحدة يا ربعي، اكثر واحدة يا اصدقائي، ما اكثر واحدة ما تستخدم فلتر، تعمل تنعيم، تحسين. التحسين في بو تنعيم، في بو تبييض، في بو تنحيف اللغلوغ، تمام، في بو تكبير العين. هذا اللي ما تعملش فلتر. ايوه يعني بس كلنا بالتيك توك نعمله، كلنا مصائب بس ولو كنتي تعملي، كنت نقول اول كنت انت كمان تعملي، بس كانوا صورتك كانت اضعف من كذا بكثير. كنت عصبية دائما بال live، ما تتحمليش كلام احد، بس الان صرتي غير. خلاص عاشرناهم صرنا منهم، من 10 كلب 47 يوما صار منهم، عاشرناهم قدنا مثلهم. أمانة قدنا أوقش أكثر منهم. عادي. حلو، شيء جميل. حلو. الآن يعني الآن أنا بس الآن الشامة هذه، الشامة اللي تجي فوق الخد الشفشوف الأيسر، إيش معناته عندكم؟ حسنة. ها؟ حسنة. حسنة لله يا مسلمين. ما هو من حسنة أقول لك، يعني كان كانت جدتي تقول لي بين شامة هذا تجي مع رير. تجي إيش؟ شمس، تجي شمس، تعمل شمس اللي بين شامة هنا تجي مثل الشولة حق الغاز. قصدك يعني ها تجي حامي، يعني تجي قارحة بالكلام قصدك ولا كيف؟ أيوة. ليش نحن مش قارحين؟ أنا أقرحك. ما هو أوه شفت أنا شفت العيد يا أمل، الله لا فتح على الدهش. أمل قلت لك يا أمل لا تعملي. قد أنا أقول ليش؟ ارجع يا عبدو، عبدو خلاص أنا آسف يا عبدو، ارجع ارجع، أنا آسف يا عبدو، عبدو أنا آسف. روحوا جيبي لي أسد. شباب كبسوا، أنا بطفي ال live والله شوية وبطفي ال live، ضبحت منكم يا ربعي نبض القلب حقكم. ما فيش تفاعل، ما فيش سكورات. بل أنا آسف يا واو يا عبد الله، والمليح عندنا والخيمة مش لنا. أمانة عليكم تتفاعلوا معنا، خلونا نطلب الله. وين التشهير شباب بنات؟ والله العظيم شوفوا بدون تكبيس بدون تشهير انا زعلانة والله. والله ليش تجلس تاكل؟ صلوا على النبي. نعم نتاكل من مطبخكم، قولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. اي والله صح. ندخلكم يا شباب. اشكرك على هذا التضامن الجميل. وأنا أشكر الطماطة حقك. يا والله إني ما أقدر منزل هذا الحين. يا عيب، طلعنا يا أخي ترند، الناس يجلسوا يضحكوا وإحنا جالسين. عيب يا أخي، عيب. تقولوا والله العظيم فيكم، ايش فيكم انتم؟